قالوا: كلما اقتربت من الله ازدادت روحك أنسا، وكان لك معنى، وفتح عليك من الخير والأخيار ما لا يخطر ببال. فيا رباه أكرمني بجنة القرب منك، أذقني نعيمها. رباه أتعبتني الدنيا، أرهقني السير خلف مغرياتها. ساحات خضراء تجدها تخفي بعوضا حمقاء، بيوت فارهة تلقى خلف جدرانها خوفا من المستقبل. الجمال الدنيوي لا بد أن ينطوي على ألم ما، ألم ينسيك لذة الجمال، فتشعر بالزيف والخداع. في هذه الدنيا المائجة بألوان التغيرات أحسن إلى نفسك، صلها بحبل متين، بحبل يمتد نحو السماء. كل شيء إن وصلته بالدنيا سينقطع، كل أمل تبنيه على شيء في هذه الأرض سينهار. الأرض بنا تضيق، فكيف نبحث عن السعة في من يمشون فوقها؟ الخيبات تصفعك بطين الأرض الذي تطأه بقدمك، فأنى تطلب الأمل من مصدر خيبتك؟ تريد يا أخي أن تحيا حياة السعداء؟ كن مع الله ولا تبالي، واقطع عنك حبال الأرض قبل أن تقطعك بطول الرجاء. لا تخشى مع الله شيئا، واجه دنياك بي، إن معي ربي سيهدين. وتذكر كل الطرق ذات المطامح الدنيوية شاقة قصيرة، تهوي بك على حين غرة إلى الهاوية. ما الفلاح يا صاحي إلا طريق واحد لا ثاني له، ذو المقصد الأخروي يمتد بك نحو الجنة. وأنعم بها حينئذ من حياة. حرف آسيا المطوع.